السلام عليكم الأحباب والصحاب. لا فيديو هذه شفت enfin سي كونتريبيسيون على لو بروجي هذا اللي حابين اللي دوخونا به، لو بروجي زيرو كابين تاع بنكوله تاع بن خنونه طحان هذايا. داير فعلوش داكور، سي ان الجيريان يخدم في السيسيه في اليمن بوندون 7 ans. غير لا بروميير فوا دخل للجزائر ان 2015 جابها مور القبائل، جا اون ميسيون ديريكت، جا زاد مع القبائل، داخل على القبائل ومن بعد ضرب في المهم. ولو بروجي هذايا il faut pas oublier que le projet c'est très important et était surveillé, était protégé par la gendarmerie nationale. La gendarmerie nationale الدرك الوطني كان يعس على بنكوله في مستغانم باش يدير الاجتماع تاعو اللي سماه صفر قبايلي. ميم سي صفر قبايلي سيتي في لوردر دو جور، سنيتي با توت لا ريونيون. معليش جوست نهار بون لونريجسترومون اوديو ومن بعد زادوا موراها دي فيديو و بوبليوهم sur Facebook. C'est-à-dire la fuite هذيك تاع لا فيديو لو ريجسترومون اوديو سيتي بلانيفيي، باش نتفاهموا سيتي بلانيفيي. بوركوا؟ باسكو لانفستيسمون تاعهم في لا فويت هذيك، داكور. c'est pas un accident, c'est pas ما جاتش هكذاك برك. بون لا بروميير سيتادير لا بروميير اناليز اللي داروها بنس ديرا وجماعتو بزاف من الفيسبوك، سوا اكسبري ولا ماشي اكسبري، انا ما نقدرش نقول، ما جوج بيرسون. مي سكو في الاناليز تاعهم جات شويه ناقصه، ني با فريمون رياليست وما فيهاش لا لوجيك. سيتادير قالوا كاين لو بروجي تاع زيرو قبايلي يديروا سيتي بور سومي لا فيولونس، زعما لو كاو يديروا لا فيولونس سورتو في لا كابيلي بور ايتترا ينقصوا الحراك وكذا ويضربوا والحراك من القبايل، ومن بعد القبايل ما يسمحوش دونك ينوضوا طاطاتي باتاتا، نعاودوا روتوردان نوليو حتى ل 2001 ونعاودوا ايتترا بور ان نوفو بوتاف. ومن بعد يجوزوا الانتخابات تاعهم بور ان نوفو بوتفليقه كي سون امي لو كونديدا بن فليش ايتترا. المهم انا جاب لي ربي لوبجيكتيف تاع زيرو كابيل هدايا اي بوكو بلو كومبليكي كسا اي بوكو بلو لوان. il vise loin les gens هادوما، c'est pas des cons. مي لا فويت سيتادير خرجوها بالعاني، زعما باللي هربت لهم لونريجسترومون وخرجوها وكذا، داروها بالعاني هديه. سيتادير لوبسيون هديه خرجوها بالعاني، كانوا يقدروا تقدر تقول باللي هادوما هديه elle suffit pour كيفاش نقولوا encourager les gens enfin pas des gens، les clubs ولاد الحرام والعرايا والطحاحنا واللي هادوك اوبسيدي تاع القطوطه هادوك، باش ينكوراجيوهم qu'ils engagent c'est-à-dire في لا violence contre tout ce qui est kabyle. Et c'est vraiment ce qui s'est passé. C'est-à-dire هكذا باش زعما يعطيو لهم ان ميساج انديريكت باللي يودي كاينه اون سيلول وكاين عباد موراكم، روحوا ديروا لا ضربوا القبايل وين ما لقيتوهم وديروا لا فيولونس شي با انايا شغل فوفير وحنا رانا هنا. سيتادير اون فو بروتيج اون فو كوفا. هديه في كومون ديراج جو ميكسكوز في لا فويت تاع لونريجسترومون اوديو، ومن بعد زاد موراها دي فيديو بوبليوهم في فيسبوك، داروا دي فوتو. سيتادير ما كانوش خايفين وما داروا، كاع جيتي بيان انتي مسطالين الاز بالبيع كاع هاديه. مي لو بروجي تاع زيرو كابيل هما حابين بنكوله وجماعه القطيطوش يديروا
يديروا مجتمع مدني، يديروا مجتمع مدني فيه جمعيات، مجتمع مدني يعني نقول سوسيتي سيفيل، سيتادير با بارتي بوليتيك، سوسيتي سيفيل، ومن بعد يكوفريوها كونستيتيسيونيلمون، عندها لاغريمون، عندها كاشي وكذا، وتخدم ليبرومون كونستيتيسيونيلمون. يديروا جمعيات وتنظيمات ودي كوميتي دي كوميسيون وكذا، لي باش تكون هذه المنظمات هذه ولا الجمعيات هذه تكون قاعدة شعبية ومجتمع مدني تاع لو كونديدا اللي هم يبريباريو فيه من الفوق. داكوغ. يديروا على نظام بوتفليقة، هذه استمرارية المشروع بوتفليقة، مشروع فخامته. شكيفي كو لو كلون بوتاف دو موان، سيتادير ليدي تاع بوتاف باش يخرب ويريب هاد البلاد اللي اكزيست توجور، وهم شادين وعبادهم هم مشادين توجور في البوفوار. يديروا مجتمع مدني، هذا المجتمع المدني هو اللي راح يكون القاعده الشعبيه لمسانده الرئيس ومسانده مشروع الرئيس وفخامه الرئيس اتسيتيرا. علاش زيرو كابيل؟ علاش زيرو كابيل؟ زيرو كابيل اون رياليتي ماشي زيرو كابيل باسكو سني با اون كيستيون دو راسيزم ولا دو جو اثنيك ولا ديتني ولا نو، سي جوست زيرو اوبوزيسيون. كي نقولوا زيرو اوبوزيسيون معناها نديروا مجتمع مدني، داخل هذا المجتمع المدني ما تكونش فيه معارضه. داكور. وإلا كانت معارضة خارج المجتمع المدني، هذيك المعارضة نقدروا كيفاش نقول نسقط عليها الحجة، حجة العمالة والزواف والخونة وإتسيتيرا إتسيتيرا. دونك هما حابين يديروا مجتمع مدني خالي من المعارضة داخليا، وهذه سور دو بلون ولا سور دو نيفو. الانفراستركتور اللي شادها بنكولا حابين يديروا مجتمع مدني خالي من المعارضه لمسانده الرئيس، وكاين لا سوبر ستركتور اللي هي البنيه الفوقيه تاع لي طاماجور وجماعه الديناصورات والجنرالات اللي حابين يديروا زيرو كابيل، سيتادير زيرو كابيل في مراكز صناعه القرار. يديروا كاع المؤسسات الدوله والمراكز الحساسه وكذا، يديروهم كومون ديراج توجور في لا لين ايديولوجيك تاع القطيطوش ولي زارابو باثيست وتاع المشرق والفينيقيين البونيقيين، راكم تعرفوا القطيطوش وجماعته كيفاش. هادوما sur deux plans. La superstructure دير مؤسسات خالية من القبائل، en réalité خالية من القبائل معناها خالية من المعارضة ولا احتمالية المعارضة، باسكو وين يكون قبائلي راكم تعرفوا كاع في تادير هكذا قبائلي فيه معارضة، سيتادير لو كونتيستير عنده هذيك تاع لا كونتيستاسيون، سيتادير طبيعة تاع يمشي لك في اللعب شوية ومن بعد يولي يدير معارضة. دونك يديروا بنية فوقية في صناعة القرار، في مراكز صناعة القرار بدون معارضة أو حتى احتمالية وجود معارضة على المدى الطويل، ويزيدوا يديروا من تحت مجتمع مدني مساند لفخامته ولا لو كونديدا تاع لي طاماجور اللي راح يكون خالي من المعارضة. هذه بور لاناليز تاع زيرو كابيل sur les deux plans, sur les deux niveaux اللي هي لا سوبرستركتور ولا الانفراستركتور. سيتادير هادوما عندهم مشروع دولة، مشروع إقامة الدولة، مشروع إقامة الدولة مبني على راس القبائل من الاخر. اون رياليتي ماشي القبائل كي لو كابيل سيتادير qui pose problème, mais ce qui pose vraiment problème c'est l'opposition، المعارضة. والمعارضة وزيد لها تاني العشائرية. احنا لازم نفهموا ونعرفوا، وهذا سي كونو، سيتادير باللي النظام الجزائري نظام مبني على التوازن الجهوي، مبني على العشائرية ماشي على الراسيزم.
سي با دي راسيست، ماشي على ليتني ولا ماشي على العرق ولا على لو جيو ايتنيك، سيتادير مي بوكو بلوس على العشائريه. والعشائريه مبنيه على الموالاه والعلاقات والعائلات اتسيتيرا. Il suffit juste de revoir encore une fois le rapport l'attaché, je pense, Allahu alam, si ma mémoire ne me trompe pas, le rapport l'attaché culturel ou l'ambassadeur américain هنا في وسمو في لا بروميير موندا تاع في البروميير موندا تاع بوتفليقه دار رابور ديطايي على لو نوايو، سيتادير بنيه النظام السياسي الجزائري كيفاش يدور من الداخل، كي كان ليكيب تاع لي غرون دينوزور، سيتادير راني نهضر لك على بالخير وتواتي والعماري وشماعين توفيق وبوتفليقه وجماعته. كي كان هذاك الوقت كان القايد صالح كان بلونطو، سيتادير كان طحان وفرحان يدوروا به ويقودوه، واليوم حاب يولي علينا شيكور سي نورمال، قال لك كي تغيب الطيور تبقى لها ما الدور. لو بروجي ديتا هذايا جاي باين، سيتادير الباديسيه النوفمبريه. ورياليتي الباديسيه النوفمبريه هي القوميه العربيه البعثيه بنكهه رنجاسيه جزائريه مشرقيه. حابين يديروا لنا اون ناسيريزاسيون دو ليستوار دالجيري، وما على باليش وين حابين يروحوا بها. الدولة هذه اللي حابين يديروها، لو بروجي تاعهم باش تنجح لهم الدولة هذه لازم يديروا اون بيوريفيكاسيون انستيتيسيونيل، سيتادير تطهير مؤسساتي. يديروا مؤسسات، يديروا دولة في جميع مؤسساتها، على الأقل في المراكز الحساسة تاع النظام تاع صناعة القرار وكذا، يديروها ما يديروهاش فيها قبائل، ما يديروهاش فيها أمازيغ دون مانيير جينيرال، اللي ما يجيب لهمش معارضة معارضة اللي يدير لهم معارضة اللي تسبب لهم المشاكل داخل النظام. دونك يقدروا يخليوا المعارضة une marge de manœuvre pour l'opposition mais hors de système، c'est-à-dire خارج الدولة تاعهم. علاش؟ parce que c'est la seule كيفاش نقول لك c'est la seule option ولا c'est la seule façon اللي لقاوها pour acheter premièrement c'est-à-dire العباد لي زالجيريان، سيتادير وليليت الجيريان وكذا وكذا وكذا. علاش؟ باسكو حنا لحقنا لواحد المرحله بوتفليقه وجماعته سيتادير ميم ليستوار، سيتادير لو طون رانا في 2019 وين الشرعيه الثوريه والشرعيه التاريخيه ما عندها حتى معنى. حتى الشعب الجزائري في انا كي نقول لك الشعب الجزائري البسيط، ما نهضروش على الشعب الجزائري البسيط، بدات تبان له بلي الشرعيه الثوريه والشرعيه التاريخيه ما عندها حتى معنى في 2019. دونك هما لازم لهم شرعيه واحده اخرى. واش من شرعيه؟ جابوا لنا الشرعيه الايديولوجيه، قال يا ودي احنا الباديسيين النوفمبريين وحنا عندنا تاريخ صحيح، وحنا هما اللي يحبوا الوطن والوطنيه تاعنا، واللي ما يحبناش جوافي عميل خاين وطا طا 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 طا، وحنا مشرقيين وحنا عرب وإتسيتيرا. علاش عرب هذيك؟ بور سيتادير توشي لا ماجوريتي دي زالجيريا. حنا زعما عندنا العروبه والعرب في الجزائر والجزائر العربيه، وعندنا هذيك لا سونسيبيليتي عربو بربر سورتو شي ديرني طون. دونك enfin depuis la nuit des temps دونك يخدموا على الحساسيه تاع العروبه والامازيغيه باش يجيبوا يبنيوا الدولة على شرعية إيديولوجية، على إيديولوجية أو على شرعية عنصرية. قال يا ودي حنا أحقية الحكم، باسكو الصراع بين أجنحة النظام الجزائري والصراع في النظام الجزائري والصراع في الساحة السياسية الجزائرية هي صراع شرعية، صراع أحقية الحكم. شكون ليجيتيم تاع الدولة الجزائرية، وشكون هو اللي عنده الحق باش يحكم. دونك باسكو تحت لهم الشرعية التاريخية والشرعية الثورية، جابوا لنا شرعية الإيديولوجية.
واش حبيت نقول تاني من هاد لاناليز هادية سيكو سيتادي لو راسيزم اون الجيري فريمون سا نيكزيست با. حنا الشعب الجزائري سني با ان راسيست دايور. شوفوا في لي ديرنيير مانيفيستاسيون بين الشعب الجزائري باللي ما يقبلش الفتنه. الشعب الجزائري ما تلعبلوش على الوحده الوطنيه، والوحده الوطنيه هذه ماشي الوحده الوطنيه اللي فرضها النظام، من الوحده الوطنيه اللي بناها الشعب الجزائري من خلال تجربه تاريخيه ومن خلال وعيه التاريخي. واش صرا من 62 لهنا ولا فلسفه التاريخ عند الجزائريين، كيفاش الجزائريين هم يشوفوا في التاريخ تاعهم. والجزائري ولا متشبث بوكو بلوس، اللي بوكو بلوس اتاشي على الوحده الوطنيه، كيعرف باللي السوس والفتنه جايه من النظام الجزائري. هذه اولتها. ولو كان نحوسوا في التاريخ نيمبورت سيتادير، ونقول لك سورتو لي طون مودرن، سيتادير وين لا سونسيبيليتي عربو-بربر سني بلو une rivalité, mais c'est-à-dire c'est une reconnaissance de l'autre. هما القبائل يقولوا بلاد القبائل، ونقولوا بلاد الشاويه، بلاد العرب و etc etc. C'est-à-dire au fond كاين une reconnaissance de la part des Algériens de la différence et la diversité ethnique et linguistique في الجزائر. ومهما يكون الاناليز ومهما يكون ليفينمون، لو كان نتبع فريمون تلقى باللي الشعب الجزائري ماشي راسيست، وسانا جامي ايتي لو راسيزم. لو راسيزم هدايا ولا سيتادير كي تجي تاناليزي تلقى باللي الراسيزم هدايا والعنصريه هو سي ان موان باش سي ان موان ولا كيفاش سي اون ارم سيتادير باش يستعملوها أجنحة النظام من الفوق، وسيلة للصراع من الآخر. هي وسيلة صراع بين أجنحة النظام. علاش؟ لا بروف لو فونداتور تاع لو راسيزم كونستيتيسيونال ان الجيري اللي هو بومدين باغ اكزومبل. بومدين بريميرمون كان شاوي، الور بوركوا عربو بعثيست. ونزيدو تاني في الحكومه تاعو كي كان يحكم بومدين اللي تي خدم بوش موش كون ابل سيتادير ديفيزي بور ريني كوم موان كوم بوليتيك بور غوفرني اشتي لا بي سوسيال. قال لي ودي هادوما ما حبوش يركعوا، ما حبوش يبيعوا القضيه، دونك انتوما خونه وعملاء وانفصاليين وماشي جزائريين ايتترا. بورتون نروح نشوفوا الحكومه تاع بومدين. جوست ان تو بتي اكزومبل. قصدي مربح كان في لا سيكوريتي ميليتير في النظام تاع بومدين. نظام بومدين سي نظام تاع لا سيكوريتي ميليتير. دونك سي سيتي فريمون دو راسيزم ما يخليش بومدين، ما يعطيش لا سيكوريتي ميليتير القصدي مربح. وراح كاين بوكو ديزامبل حتى دوكا سي دي باديسين نوفمبريين هذوما لا ماجوريتي فيهم سوا سي دي كابيل، سوا سي دي شاوي، سوا سي دي زارابيزي، سوا سيتادير لعبه وباين. دونك الحكايه تاع الراسيزم بين لي زالجيريان سي دو بيبو، سي دو لا بودر يزيو. السلام عليكم، على بروشين فيديو.